ويرزقك من حيث لا تحتسب. فرج كربة 17 سنة كانت معنا بمقطع بسيط. ممكن المقطع يعني أنت شفت حاجة بسيطة، ولكن عندي أنا لا يوصف. الله يسعدك ويرزقك ويصلح لك الذرية والنية. يا كبر أجرك، أنت والشيخ صالح المغامسي يا سعيد، يعني أنت بمقطع بسيط حققت حلم رجال 17 سنة برا السعودية وداخل السعودية ما لقى تحقيق حلمه. يا غازي هالمقطع اللي شفته هنا، أنا عشت هالمعاناة سنة كاملة ما جالي شيء. بعد الله سبحانه الحين شفت هالمقطع داومت عليه 25 يوم تقريبا، في كل صلاة أقولها 40 مرة، تقول الدعاء ربي لا تذرني فردا وأنت خير الورد. وبعد 25 يوم زوجتي حملت. بعد هالتجربة أول ما جاء في بالي هذا الرجل، أقسم بمن رفع السماء أول ما جاء في بالي وارسلت له. سبحان الحين وش نقول لك، أبو زايد ولا أبو زين؟ كل عقل يا أبو ربيع، الله يسعدكم، أسعدتوني وأثلجت حضوركم هنا، أثلج صدري. يا أبو زايد يا ألف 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 مليار مبروك، والله ما أدري كيف أقول، الله يبارك فيكم وشاركتونا الفرحة، الله أن يسعدكم ويرزقكم من حيث لا تحسبون. الله يوفق يا جماعة، عشان كذا نقول دائما معنا سلاح فتاك اللي هو الدعاء، ادع الله الله يستجيب، بس ادعو بالحاح وبيقين أن الله بيستجيب لك. الرجال 17 سنة من المعاناة ما خلى مستشفى في السعودية ولا علاج طبي ولا شعبي ولا طب حديث برا السعودية، في كل الدول ما راح مصر وراح ما خلى مكان. دعوات بسيطة تحقق حلمه، وما رزقها الله بولد واحد، رزقها الله بتوأم بنت وولد زين زايد والزين. ما شاء الله تبارك الله، نشوفهم يا ابو زايد، تفضلوا يا مرحبا حياك. اوكي ابو زايد، الله يبارك فيك يرزقكم الغني. آمين يا عيوني. يا مرحبا، الله يجعلهم من حفظة كتاب الكريم. آمين، يصلحهم لك ويجعلهم بارين فيك. آمين آمين يا قلبي عليك. إقبال ما نفرح فيك يا أبو ربيع إن شاء الله، في المستقبل إن شاء الله. آمين يا أبو يا أبو. الله يبارك لك يا رب، الله يبارك لك يا زين. الله يوفقك يا سعيد مثل ما اسعدتنا. آمين آمين، يستاهل أبو المها. الله أن يسعد يوفق أبو المها. الله يا كبر أجرك يا أبو المها، أي والله اللهم لك الحمد والشكر. يا قلبي يا زايد، أنت حليل وأبوك حليل يا قلبي، أمك حليلة يا قلبي عليه، ما شاء الله تبارك الرحمن. اللهم انبتهم نباتا حسنا، آمين، اجعلهم من حفظة كتابك الكريم. آمين آمين. ها مبسوط؟ اي والله مبسوط، الله أن يسعدكم مثل ما سعدتوني. الشخص هذا ما أنسى بعد الله فضله، والله ما ينسى. اللهم لك الله أن يسعد بولمه. آمين آمين.